ازيكم؟ طبعا كل سنة وانتم طيبين بمناسبة دخول رمضان. تعالوا بينا النهاردة هنعمل الزبادي بالفواكه. عملنا قبل كده الزبادي السادة وطلعت جميلة جدا وتحفة. هنعملها النهاردة زبادي الفواكه. هنجيب هنا لتر من الحليب، طبعا الحليب لازم تجيبيه من عند اللبان ويبقى طازة معاكي. وبعد كده هنحطه هنا في الحلة وهنحطه على النار لحد ما يغلي معانا تماما بالشكل ده. وبعد كده هترفعيه من على النار وهتسيبيه لحد ما يبقى دافي معاكي شوية. هنجيب هنا كوباية من الفراولة علشان نعمل الصوص الفواكه، وبعد كده كل كوباية من الفراولة عليها نص كوباية من السكر. هتقلبيهم كده شوية بالمعلقة، وبعد كده هنسيبها شوية كده ربع ساعة لحد ما الفراولة تنزل المية بتاعتها. كده تمام. طبعا شايفين الفراولة نزلت المية بتاعتها، كده جهزت معانا صوص الفراولة. هنحطه على النار وهنسيبه كده حوالي ربع ساعة لحد ما الفراولة تبقى القوام بتاعها زي المربى بالظبط. هنسيبها تغلي معانا، واول ما تغلي طبعا هتشيلي الريم اللي فوق ده الزيادة، لازم تشيليه منها. وبعد كده هنحط هنا عصرة نص ليمونة. كده تمام. هتقلبيها طبعا وهنسيبها لحد ما تبقى طبعا زي ما اتفقنا زي المربى بالظبط. وهنشيل الريم الزيادة اللي فوق ده، تطلعيه كده بالمعلقة. لازم تطلعيه كده كويس بالمعلقة الريم ده اللي فوق بتاع الفراولة. طبعا هتقعد معاكي حوالي كده ربع ساعة هي كده على نار متوسطة لحد ما تستوي معاكي الفراولة. كده تمام جهزت معانا. شايفين القوام بتاعها اتماسك. هتعرفيها ازاي؟ هتجيبي معلقة، لو الخط كده رجع تاني يبقى لسه عايزة معاكي سوا. تمام كده خلاص هنرفعها من على النار. وبعد كده هنعمل صوص المانجا. عندي هنا كوباية من المانجا اللي كنا مفرزينها في الفريزر. بعد كده هتحطي عليها نص كوباية من السكر، وهتسيبيها طبعا زي الفراولة بالظبط لحد ما السكر ينزل المية بتاعته وتبقى جاهزة معاكي. هنجيب هنا الكزرولة وهنحط المانجا، وبعد كده هنحطها على نار هادية تبقى معانا. طبعا هنسيبه كده براحته لحد كده ما يقعد معاكي ربع ساعة ويبقى مستوي معاكي زي المربى بالظبط. هتحطي طبعا نص عصرة ليمونة، وهتسيبيه طبعا لحد ما يستوي معاكي. هتختبريها ازاي انها استوت معاكي؟ بالمعلقة وتعملي خط، وزي ما اتفقنا لو الخط رجع تاني يبقى لسه عايزة تستوي. كده تمام. طبعا اللي هنسيبها تهدى تماما تبرد شوية هي وعصوص الفراولة. عندنا هنا اللبن بعد ما برد كده بقى دافي معانا بسيط. هنحط عليه معلقتين كبار من الزبادي اللي بنشتريها من السوبر ماركت، الزبادي الجاهزة. وبعد كده هنضربها كويس. اهم حاجة تضربيها بالمضرب او تضربيها في الخلاط، تضربي كويس او بالمضرب اليدوي علشان الزبادي تختلط كده كويس وما تفصلش معاكي الزبادي. كده خلاص جهز معانا. وبعد كده جبنا المكونات كلها بتاعتنا. طبعا الفراولة والمانجا لازم الجماعة يبقى دافين معاكي، ما يبقوش سخنين قوي. تمام كده. هنجيب هنا الكوبايات بتاعتنا. طبعا الكوبايات لازم تبقى ناشفة معاكي ما فيهاش ولا نقطة مية. هنحط صوص الفراولة كده في الكوبايات من تحت كده. ودي طبعا اول طريقة لزبادي الفراولة. كده تمام. هنصب عليها اللبن من فوق. طبعا اللبن ده اللي عملناه مع الزبادي بالراحة كده، وهتصب عليه وخلاص كده. طبعا دي اول طريقة. هنعمل كمان الكوبايات التانيين بالمانجا بصوص المانجا. هتحطي صوص المانجا كده معلقة كده ومعلقة ونص، متكترش قوي. كده تمام. طبعا نفس طريقة الفراولة بالظبط. وبعد كده هنصب عليها اللبن او الحليب. كده خلاص جهز معانا. دي طبعا زي ما اتفقنا دي اول طريقة. هنجيب هنا صينية كده وهنحط فيها الكوبايات بتاعتنا. هتحطيها بالشكل ده. كده طبعا جهزت معانا. بعد كده تاني طريقة هنجيب هنا صوص الفراولة. هتحطي كده حوالي معلقتين من صوص الفراولة ومعلقتين من صوص المانجا، وما تكتريش قوي، حوالي معلقتين بالظبط. كده تمام. وهننزل عليها باللبن. طبعا لو حابين تضاعفوا الكمية براحتكم، بس يا جماعة لتر لبن هنا عمل لي 10 كوبايات من الزبادي بجد، يعني كانوا حلوين جدا. هيقعدوا معاكي يعني حوالي 4 5 ايام في تحت الفريزر.
كده تمام. هنقلب الخليط بتاعنا كده كويس. هنقلب هنا صوص المانجا، وبعد كده هنقلب صوص الفراولة. طبعا يا جماعة هنديله طبعا ضربة حلوة جدا في الخلاط. هنجيب الخلاط بتاعنا وهنحط هنا صوص الفراولة او زبادي الفراولة، وهنضربها كده كويس في الخلاط علشان ايه الفراولة بتاعتنا تنعم. طبعا هي عاملينها خشنة زي المربى بالظبط، عايزينها تبقى ناعمة وكريمية قوي. كده تمام. هنا كمان عندي ملون غذائي احمر، هتحطي كده نقطتين علشان يديك اللون الفراولة بالظبط زي اللي بنشتريه من بره، ما تكتريش قوي، نقطتين بس. كده تمام. طبعا جاهز معانا. هتحطي طبعا في كوبايات، طبعا زي ما اتفقنا تبقى الكوبايات معقمينها وما فيهاش نقطة مية، تبقى ناشفة معاكي. هتوزعيها طبعا في الكوبايات بالشكل ده. دي طبعا تاني طريقة. هتحطيها طبعا في الصينية. هنعمل كمان زبادي المانجا. هتجيبي هنا شفشة الخلاط وهتحطي المانجا، صوص المانجا مع الحليب او اللبن، وبعد كده هنضربهم كده كويس في الخلاط. وهنحط كمان نقطتين من اللون البرتقاني علشان يديكي اللون المانجا بالظبط. ده اختياري، لو ما عندكيش ممكن ما تحطيش عادي. بعد ما ضربناهم كده خلاص هنوزعهم في الكوبايات. بجد قوامه كريمي جدا وحاجة كده حلوة قوي. كده تمام. لازم الكوباية تبقى ناشفة معاكي ومعقماها ما فيهاش ولا نقطة مية. كده خلصنا طبعا نوعين الزبادي الفراولة وزبادي المانجا. هتحطيهم في الصينية. طبعا كده خلاص جهزت معانا نوعين طبعا من الزبادي احسن من اللي بنشتريها من بره. هندفي الفرن بتاعتنا لمدة دقيقتين، وبعد كده هنطفي عليها وهنغطي الزبادي بتاعتنا وهندخلها تقعد معانا ليلة كاملة جوه الفرن، تبقى دافية معانا. وبكده خلاص الزبادي بتاعتنا جاهزة. بجد يا جماعة طعمها حلو جدا، وكمان ان شاء الله تنجح معاكي حاجة كده روعة. اهم حاجة اللبن اللي تشتريه من عند اللبان يبقى طازة معاك وفريش كده، ما يبقاش لبن مبستر او اللبن الجاهز. شايفين شكلها؟ بجد طعمها كمان حلوة جدا، عجبت الولاد قوي. وطبعا قبل ما تتقدم لازم نحطها شوية كده في التلاجة تسقع معانا وتمسك نفسها شوية. بعد كده تقدميها طبعا. بجد روعة جدا، حاجة لذيذة، جربوها وطعمها رائع بجد. يعني حاجة حلوة جدا، تقعد معاكي 4 ايام في التلاجة. هتحطيها تحت الفريزر، وبجد طعمها لذيذ جدا لاحلى سحور، وولادنا هيحبوها قوي. كده طبعا خلاص خلصنا الفيديو بتاعنا. اتمنى يا رب تكونوا استفدتم وعجبكم الفيديو. ما تبخلوش على تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتابعونا صفحتي على الفيسبوك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.